النهارده هنتكلم على واحد من اهم البنود في الشغل بتاعنا وهو بند الجبسون بورد. احنا هنا في الفيلا دي بعد ما خلصنا خلاص تركيبه تكييفات الكونسيلد بتاعتنا وبدانا في مرحله تركيبات الجبس. حابب اقول لك على كم ملحوظه تاخد بالك منها وانت بتستلم الجبس. اول حاجه هي طريقه التركيب. طريقه التركيب فيها نوعين من التركيب. احنا هنا شغالين من حاجه اسمها التيش والاكمون. التيش زي ما احنا شايفين كده، ودي الطريقه الاغلى شويه بس الامتن. ده الاكمون بيبقى حديد، وده لما بيضرب في السقف طبعا امتن بكتير قوي من الفيشر. طبعا الشغل بالتيش والاكمون بيبقى اغلى في السوق وانضف وامتن، فبالتالي حاول تخلي بالك وحاول وانت شغال ان انت تشتغل بالتيش والاكمون. وده النوع الثاني اللي بيشتغلوا بيه اللي هو الجنشات والفيشر. يبقى دي اول حاجه عندنا وهي طريقه التركيب. ثاني حاجه ناخد بالنا منها هي التقسيط. التقسيط يعني المسافات ما بين كل اوميجا والثانيه. المفروض ان المسافات دي ما تزيدش عن 70 سم، يعني من 60 ل 70 سم، وما بين السي والسي برضه يبقى من 60 ل 70 سم. المفروض ما تزيدش عن كده، يعني يبقى عندك مربعات كلها على بعضها المفروض ما تزيدش عن 70 سم في 70 سم. ثالث حاجه ان انت يفضل لو عندك تراك لايت او ليد بروفايل ان انت تركبه قبل الجبس. تجيب التراك لايت الغاطس اللي بيركب من قبل الجبسن بورد، لان ده بيركب وبيتثبت كويس قوي في الصاج من الاول خالص، وبعدين بيتقفل عليه الجبس فبيبقى امتن وشكله احلى بكتير. من الحاجات اللطيفه قوي اللي بتتعمل دلوقتي في الجبسن بورد برضو هي الشادو جاب. الشادو جاب ده بيكون عباره عن 2 سم زي ما احنا مركبينه هنا، فاصل ما بين الجبسن بورد والحيط. والشادو جاب ده ممكن يبقى مضيء وممكن يبقى مش مضيء. خلي بالك وانت بتستلم الجبسن بورد من الميول. مهم جدا يكون اللي شغال بميزان ليزر، ويكون شادد تشيك لاين هو شغال عليه اوريدي من الاول زي التشيك لاين ده، عشان يبقى السقف بتاعنا موزون تماما ما فيهوش عالي واطي. عشان نستلم الجبس مظبوط او الميول بتاعت الجبس مظبوط بنعلق الميزان الليزر بتاعنا على منسوب معين، وبناخد مقاس من الميزان لحد الجبسن بورد نفسه. وده العلامه اللي هم عاملينه، والخط الليزر اهو. المفروض ان انت تمشي على خط الليزر دايما، تلاقي ان الخط جاي على العلامه المعمول بالظبط. هو ده.